السلام الله عليكم. صباح الخير عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنوروا تنوروا تنوروا. يعطيكم النور يعطيكم النور في اليوم الأخيرة. يعطيكم الخير أخوتي، يعطيكم الخير ويعطيكم ربي العالمين على حساب كل واحد يعطي له على حساب قلبه. قوم يسمع اللي جبت البارح، اللي شريت البارح ما في زوال. واحد هذا، واحد ابيض، شريتهم 12 اورو، 1200. عندهم لي سيبور نتاعهم، ها هو السيبور نتاعهم. السيبور نتاعهم هاي ديروا الخيط نتاع التريسينتير، يخرج من هنا، دير فيه الفولا. كيكون عندكم الصالون كبير، بلا ما ديروا ذيك الحيوط، بلا ما تقطبوا الحيوط، ديروا وحده في القنت واحد في القنت، تفيو الضوء مجهده، تمتعوا مع روسكم، شوفوا لا تيلي نتاعكم ولا هضروا مع احبابكم في الهنا نتاع البال. ها هو اللي عارفني بغا نصيفط له شي واحد الجاريه نصيفطوا له، انا قلتها لكم كادو من عندي. السلام عليكم. خويا يثما ني غاهم اقزريم من تقمارة رخو يجي مفاجأة توسدي مالك ان شاء الله يشتن تحنجات زي بلجيك ثلاغات خاص تعاون عاد. خويا يثما نش وحرق الشاي يسمى قد زري ما يمين تقغ، زري ما يمين تقغ زدغ ذي فرنسا، وذا يخص والو ذي فرنسا، ومن يجي خدمه ما ريح إذا توريق تاع قوحن سعدون لو غطيت نسن ذي ثموه كاغاس مريرا الشداحة زارغي وذان تعاوني وذان كاغاس مريرنش إجنها تفقتو بالغاب عن الصبح ثاغا يتزقواخ كمرن زي سوامان غا 5 الصبح ثيوث إجا توريو النظنية. مشيت للمارشي ضباب واحد ما يشوف واحد، حليت لامار شمن لامار راه معمر، لقيت قرعان تاع الماء درت فيه الماء، انا زايده ونبكي زايده ونبكي زايده ونبكي ونعيط ربي وين يوضع البومبا اللي سانس بديغ بومبا تبلع ثازم غا 6 في فرنسا، شتو غا 5:30 تواريخ تسبات شوامان ان بيدو اكوتي زريخ تسبات شوامان ذي بوغا ذي فرنسا لو تيغارو ازم غيغامو امو وفي غير بيدو ذيني عما اني غماندي توبينو ويوا نعسا يا سيدي ربي هذا يتعاون، هذا يعاون غي بوبريتن، هذو يعاود عاون غي بوبريتن عاد واد زريم والو، عاد هذو يعاود سحر ماني جاني بوبريتن نيشان قد جيت تاعها بكري إوا ما إوا يسمع سمح غدي ثمواهينو سمح غدي ثاوينو سمح ما يجي تاعها سمح غدي تداهينو
سمحوا ذي كلشي عامين وزيغ تعوينو وسير دعون غي بوبريثن هني كومنتير قنايدة خوانت أثشفاث أثني ويسكوين نشتغزيهم سيدي ربي العالمين يثمع هذا يتكسيميج الدعاء وذان الني ذا يسخساني ذمن مانش أداسر غارغاب أداسر من دا يخصن غاية التقاعدينو غاية التقاعد نشخدم ثينو غاية التقاعد ريستوراسيون غاية التقاعد معايزينو وقماس الحساب عندي لغة تقيت ريستوراسيون ونتاع الخدمة ونتاع راجلي جي دي بوان جي assez pour vivre j'en ai assez pour vivre et pour vivre un peu les pauvres pour aider mes enfants pourquoi j'y vais voulu regardez regardez les gens de Maroc de Rif regardez qu'est-ce qui écrit sur le commentaire voleuse لو كان راني نخون ولا راني نفسد ولا ندير شي حاجه ما نجيش نستقر في الناظور المكلخه قولي شي حاجه قولي حمقى جسوي حمقى قولي حمقى قولي شي حاجه مي تا خوانت المفسده حاشاكم لا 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 أغزاتا يثمة تغا غاين 30 عام نقسم لكم يوسد غاي ورومي غاس 80 عام غاس 75 دار ماني صدغ غاس 5 فيلات ذي ملاغا غاس لاك غاش غاس تدع دينيس إلا با دانفا وغاسو يحنجيان نش ماني زدغغ تو غاس الكراجات شاري غاس الكراجات غاس 400 كراج راغي خاصنا نجيبو لفوين فواتور ان كراج يشري الكراج وما يدوسي غادي يجمع الشراع راه غنتخافين انايا قم هذا مديني غير سمنس قاعنا سمس جاماغي ماغيس اللي كيسمع عندي يقول لي كدو خرجت لعندو فغاس يخزع داير اني شحال غنشرى انا 7 شهور على حقاش انت وديتي اسم كورشها يقيمو سيبو باسكو الناس لان سي بور لي زانفا ان يحنجع سيراليه مجاليه يفاينش زي الناظور نتغاس المشروع ذي جيت نقاسيف غازيني ندوكر جيت نقاسيف اني فوزادو الناظور خلني غاسوي نتا مكورس كواسي سعدو فاكانس دا يوسد الناظور يويد القواعان رمسحف نش قواعان يسيثيد وتيدي سيشام يسيثي ذي تواجم قد جاني تواجم مرهنا ما يلا أتذور دمني يتجان رمسحف في تواجم فرانسيس قاسي في السنام يروح غاربط يويثي يجيتي يعذريثي
إلي بروتيجي بيان بروتيجي. يجي يدي الصندوق ني يجي خاص سيما شحال لي زاكراف يصدغ فاخانة تغاث يصدغ بودة تغديت بودة تعاود غاوم فكات غافان 93 يوس دراري تاعو حزي الخدمت وحرغ توري كغابرني انيشت ذيني نتغتو يا باسيون خور ذا يستازروت خميس ساور يتكازدوكو فوسا باق ها ناسي يجي ما يتسيدفد ني ماما ني جو سي با على رقبتي ها نقسم لكم وهذا سكشي غوا ورد وشق قيمه ناس مواجمان في يكايو يوا ادفغ اداقحو ادافغ لا بوطن الشوكولا نشتو يا الشيكولا النومي قان منشيغي يعني الشيكولا قاناس منشيغي هذا صفاحو اتكسير نشا وضغ نشا تسريغ السر اسينا كيسي انا يفو بلي لو الشوكولا الشيكولا ني عتعفس صيدان اتنداغ هذيك الشيكولا نرميها عاودوها على رقبتي قال لي ندير لك الديور على اسمك راه الرزق نتاعي غادي تمشي للدوله ني غتجي غيانه في فوتر جمان فو اجنها اك حرد وفي خدي تداه ني عسي كوت موا ني عس زيد القصار ني قام ولاي الحسنات يا حما ربي ذي بنين ساعه اني وي ني عسي يتقذون ني خفيف بالعذ وكيش مدشو بوكوا ني عس باسكو ني عس تيمامي dans le palais du roi, tu m'enfermes, tu me donnes tout ce que tu veux, je ne me marie pas avec toi. Et pourquoi? Parce que je ne veux pas. C'est une seule question. C'est une seule raison. Que je ne veux pas me marier avec toi. Pourquoi? J'ai de l'argent, j'ai des maisons. Nas, monsieur, l'argent, ils ne font pas de bonheur. Là, je m'en fous d'argent. J'étais avec mon mari, on avait notre salaire, on mange notre salaire, on attend la fin du mois. Et j'étais heureuse. Nas, tu quoi, Yazino? Tu te chahar? Tu te quoi de chahar? Tu sais quoi de son mawas? Tu auras noir. J'ai pas besoin de ton argent. Tu restes à Yazino, des 73, 73, 74, 61. غير فرانك. يقراي مازال سنح سليمة ما تقغض لسانس مركاخت تقول حسيليمة هذا حد خدم خيدان قاس هذه قامو دي بارا هذه يعني وشاد فوش ويانا حسيليمة هذا حسيليمة الفارجق ذي فاري الأطراش سمسم ودليلة يفيع مثلني يطاونا مونطابي لو ديابل دالا بوتاي يوصلك فرانسيس يتوارى الجام خافي انا حنعبح ذي والشام هذا سقق من غايدي تدات غروم دي كسكروت نشد قاروز خوغي ذي فرنسا وجيتي وغوز الحمد لله ني غاسا شاو يغشك عارزق الدنيا الفاق عباد الله يخمي غامثر
ماني غارح سيدي ربي اواه نكلخه وتجي الخو غير حاد في الصدغ ارمي الحمد لله وغايا يا زلمه زيد عاود عاد قدي فرنسا وعما صوتني اتي جابي الله يطول ربي في العمر. ما نخون ما جيت نخون ما جيت ننصب على الناس لا والو جيت نعاون وربي العالمين يعاونني وراه عاونني راني سلكت بزاف نتاع الناس ملي جيت وانتوما الله يرحم والديكم على داك كومونتير اللي كديروا ليا ربي العالمين ما غاديش يعاونكم ربي العالمين ينهيكم عن المنكر ربي العالمين اللي يهديكم من الشيطان ما يخليكمش كيعاونكم ربي العالمين كيهدي انا هداني الله انا على حقاش كنثيق في الله من هذا النهار الحمد لله يا ربي خليت كل شيء ليك ما نرد عليكم ما ندعي فيكم ما نهضر عليكم خليتكم لله خليتكم لله وبصح اللي كلا ليا رزقي في هاد الدنيا خليتو القضاء والشرطه غاومتيني ما غاسنا حتى الداث اسنيني الله يهديك ربي العالمين هداني وما ندخلكمش لداري وما نهضرش عليكم ستوب نتوما ولا بغيتو تهضروا راه ربي العالمين ما بغاكمش لو كان بغاكم لو كان سكتو ما تخطيوش في الناس من نتوما الشيطان دخل لقلوبكم على حق سيدي ربي العالمين يوقي يهداك النيو ثوقي ما غاس تحسم من الشيطان يذفاو مرنوم moi je compte sur Dieu un seul Dieu qui compte un seul Dieu pour les musulmans pour les chrétiens pour les juifs pour tout le monde un seul Dieu moi mon Dieu je l'ai cru mon Dieu il m'a aidé parce que je ne veux pas parler déjà mais vous voulez pas écouter au Dieu il y a le diable à côté il est rentré dans votre cœur et ne veut pas sortir mais أنا هذاك الشيطان هرب عليا علاش على حقاش ثقت بالله خليت له كل شيء عطيت الوكالة لسيدي ربي والرزق اللي مشى ليا من داري وفلوسي عطيت الوكالة للمحامي دابا ستوب وما نهدرش عليكم لا والو نتوما بغيتو تهضروا فمكم هذاك كنيو خصها تسيورن اقمو من موني vous voulez triquer les gens parler des gens vous êtes méchante vous comprenez rien en fait de la vie vous comprenez rien que l'internet à tchatch chercher des marées international même si un animal je vous explique il y a une jeune fille qui s'est mariée avec un jeune de l'Émirat il s'est marié avec un jeune le jour que lui venu faire le mariage au Maroc son grand-père parce qu'il y a de l'argent alors maintenant je vous laisse نخليكم اخوتي ولا عندكم شي دعاء ادعيوها معايا ودعيو الدعاء مع هادوك اللي كيقولوا لي انتي خوانه انا ماشي خوانه انا ماشي شفاره واخا كنت شفاره دابا عفا عليا الله توب يا قلبي توب
توب يا قلبي توب توب يا قلبي توب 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 يا قلبي توب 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 أتوب توب توب أتوب أبو ندم والدنيا فاتت والحال عزم اللي متب راه غادي يندم غادي يندم غادي يندم اندم اندم. الصلاة والسلام على رسول الله والسلام عليكم ورحمة الله والسلام عليكم.